السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبنا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا حبيب حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياة ربي إيمان، يا من في جمالك علمت الإحسان، يا من ألفت قلوبنا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، صلى الله على خاتم الأنبياء محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، يا من حليت حياة ربي إيمان، يا من في جمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالإيمان، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبنا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله. السلام عليكم.